لكن اللي فضح هند بنت عتبة إن كان عندها تعليق على أمر معين. في يوم قال النبي صلى الله عليه وسلم وألا تسرق، فقامت هند وقالت يا رسول الله أنا كنت آخذ من مال أبو سفيان. فضحت نفسها فقالت يا رسول الله أنا كنت آخذ منها القليل يعني، وما استوعبت إنها فضحت نفسها في هذه اللحظة. إلين قال النبي صلى الله عليه وسلم وإنك لهند بنت عتبة. هنا استوعبت هند إنها جابت العيد، فقالت نعم يا رسول الله اعفو عما سلف، اعفو عما سلف، عفى الله عنك. سكت النبي صلى الله عليه وسلم ولا علق، وكمل البيعة مع النساء كلهم، فتركها النبي ولا سوى لها شيء، وهي الوحيدة اللي من بين العشرة هذولاك اللي تركهم النبي صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم رجل حق حروب، هو نبي بس انه كان حربي، والله سبحانه وتعالى حط فيه هيبة، فكان الجميع يهابه، حتى ان في رجل اعرابي دخل على النبي صلى الله عليه وسلم، واعرابي يعني حق صحراء، رجال أقوياء لدرجة أنهم يعيشون في الصحراء ويقدرون يعيشون ويتعايشون مع طبيعتها الصعبة. وعلى شدة هذه كلها أول ما شاف النبي صلى الله عليه وسلم أمامه أخذته رجفة، بدأ يرتعد من هيبة النبي. في يوم شافها النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الحالة قال له هون عليك، فإني لست بملك، أنا ماني ملك، إنما أنا ابن امرأة كانت تأكل القديد بمكة. شوف تواضع النبي صلى الله عليه وسلم. المهم إنه بايع مجموعة كبيرة من أهل مكة، ومن الناس اللي بايعوا برضه ودخل في الإسلام ولد عثمان اللي قتل في أحد على يد حمزة، شيبة بن عثمان اللي كان حاقد على النبي صلى الله عليه وسلم وكان يبغى الثأر لأبوه، دخل في الإسلام وبايع النبي صلى الله عليه وسلم، بس كانت نظراته وعيونه تخبي الكثير بداخل. بعد ما صار أغلب من في مكة مسلمين وجميع أهل مكة بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم، قام فيهم النبي يخاطب.